الشاب الكويتي اليوم واعي وذكي. جيلنا ما هو جيل يحمل خلافات الماضي، احنا جيل الغزو، جيل زرعوا فينا ثقافة ان الكويتيين كلهم واحد. اذا عندكم امور خاصة يخلصوها برا، الشعب الكويتي متعطش حق انجازات. يتكلمون عن الخصخصة ووضع ضرائب، وضع ضرائب على المواطنين الكويتيين. 90% من سوق العمل في الوظائف الحكومية. أي ضرائب نتكلم عنها؟ أي تنويع مصادر دخل نتكلم عنه؟ هذه تقليل معاشات بس باسم ثاني. كل الدول تشوف سوق العمل شنو تحتاج وتسوي مناهجها على هذا الشيء. احنا عندنا العكس، حط المناهج واللي يطلع يطلع. اللي تفقدها الحكومة هي الرغبة الصادقة في تحقيق الإنجازات، الرغبة بأن نرفع الكويت من مكانة إلى مكانة. وعلى بركة الله نبتدي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. أشكر فرد فيكم اليوم بهذا الوقت أنكم تحضرون الندوة برمضان، شهر تقرب لرب العالمين وشهر تكثر فيه المناسبات الاجتماعية. ورغم كل هذا عطيتوني من وقتكم وعطيتوا الكويت من وقتكم، لأن مهم الإنسان يبني قناعاته، ومهم الإنسان قبل لا يصوت يمر ويسمع مرشح مو بس عمر الطبطبائي، ويبني الصوت على القناعة. أدري أن البعض يبي يسمع حقائق. يوم من الأيام أنا نائب 4 سنوات، والظروف اللي مرينا فيها، وشنو ممكن تقدم ما قدمته، وشنو ممكن يصير. أحاول ما أوعدكم أني ما أخذ وايد من وقتكم. في 2016 رب العالمين وفقنا من خلال ثقتكم أني أكون عضو أمثل الأمة بأسرها. من خلال ثقتكم أنتوا وصلنا لعضوية مجلس الأمة، وكنا نظن بأن الحياة وردية في مجلس الأمة، نقدم الاقتراحات والقوانين والدش في الأطر الدستورية اللي موجودة في المجلس. لكن الواقع عكس هذا، الواقع مختلف. ما يقال في قاعة عبد الله السالم مختلف جدا عن ما يقال في الإعلام. ما يقال في قاعة عبد الله السالم مختلف جدا عن ما يدور في كواليس اللجان. صدمة بعد صدمة، واكتشفنا بأن بيت الأمة بيبانة مخلعة بسبب لوائح داخلية توئد القوانين، وبسبب شياطين موجودين في المجلس وبرا المجلس. عادة الشياطين تتربط برمضان، بس الشياطين اللي موجودين مو مربطين، وبيننا وبعضهم مرشحين. والشيطان مو شرط يكون نائب، قد يكون شخص بالرياضة، بالاقتصاد، تاجر، شيخ. كثير من الشياطين عايشين بيننا ويحاولون يدمرون الأسرة الكويتية والمجتمع الكويتي، وهذا التاريخ يشهد. كنا نقدم اقتراحات تخص الأسرة الكويتية، لكن موضوع تكاتف ولحمة الأسر الكويتية يسبب حساسية للبعض. في أحد فيكم يختلف بتطوير الصحة؟ في أحد فيكم يختلف إن نطور تعليمنا، اقتصادنا، رياضتنا؟ ما حد يختلف. بس أصبح المرشح يخاف يتكلم بهالمواضيع. تدرون ليش؟ لأن لما يطلع من الديوانية بيقولون هذه الأسطوانة المشروخة، وما ألومهم. لكن أسألكم كلكم من السبعينيات لليوم، شو اللي تغير بهالمجالات؟ في شيء واحد تغير؟ أيعقل من السبعينيات إلى اليوم ما يا نائب صادق؟ أيعقل من السبعينيات لليوم ما يا وزير صادق يبي يصلح؟ الأخيار كثر، ولكن هناك من الشياطين من يحاول أن يردع هذه الاقتراحات اللي تبني الوطن. ليش؟ لأنهم مستفيدين من الوضع الراهن.
مستفيدين من الفساد اللي موجود، مستفيدين بتفكيكنا. وهذا تاريخنا يشهد بأن احنا شعب واحد، وأهل الكويت من شمالها لجنوبها ومن شرقها لغربها، لكن في من يدش بيننا. لذلك من أول الأسئلة اللي قدمتها إلى الأمانة العامة، كنت مهتم بالإسكان، فقدمت وطلبت جميع القوانين التي تتعلق بإصلاح الإسكان. أقسم بآيات الله أني سبحت في بحر أمواجه كلها قوانين إصلاحية على الإسكان من السبعينيات، وكانوا في نواب شرفاء من السبعينيات، وكانوا في وزراء شرفاء. لكن هناك من يحاول بأن يعيشنا بهمومنا وما ينصلح حالنا. يبيك تفكر بهمك، يبيك تروح تاخذ قرض عشان تبني حق عيالك، يبيك تروح تأجر، يبيك تروح تعيش بضغوطات الحياة. ليش؟ لأن هالشيطان يبيك تلجأ له، يختات على حقوقكم، يختات على مصالحكم، عشان تطق بابه وتقول له أبي وظيفة، علشان تطق بابه وتقول له أبي علاج بالخارج، بعدين يذل وما عاش من يذل هالكويت. يجيك وقت الانتخابات، طيب وينك طول هالفترة؟ ما أصلحت. واليوم هم بيننا مرشحين، ومثل ما قلت الأغلبية هم من الخارج، ورضى البعض أنه يكون أداة بيد اللي بالخارج. هذه قصة صغيرة صارت. ثالث رابع اجتماع لي بأحد اللجان، دخلت وفي نواب للأسف البعض منهم وليس الكل، البعض اللي يدعي بأنه معارضة. قعدنا في اللجنة، والله بالله هذه سالفة حقيقية، وعندهم ملفات هالكبر وحاطين الوزير بربعه وتهديد بالاستجواب. صار بريك، طلعنا رجعنا، لقيت نائبين قاعدين مع الوزير، ضحك وفاتح الملف وخلص يا معاملات. رجعنا بالاجتماع، توك تهدده بتستجوبه، الحين يقول له لا عادي. ليش عادي؟ لأنه وقع معاملاته. ليش عادي؟ لأنه يمكن حط له أحد مفاتيحه وكيل مساعد أو مدير أو مسؤول. وسجلت اعتراضي أنا ذاك، سجلت اعتراض على هذا السلوك. أصبح الموضوع مرهون على مصالح وليس خدمة بدل البلد من البعض وليس الجميع. عشنا من 2006 إلى اليوم في صراعات، أما صراع من أجل كرسي حكم أو صراع لرئاسة مجلس الأمة. وهذا مو كلامنا ولا تحليلات، هذا واقعنا، هذا واقعنا، هذا الواقع اللي احنا عايشين فيه. فأصبح عندنا فريقين، أما أن تكون تبع هالفريق أو هالفريق. والنائب المستقل اللي يخاف من ربه واللي من غرسه فيه كل القيم هو التي تتم محاربته، لأن ما يبون شخصيات مستقلة وقوية تعمل للصالح العام، يبون أدوات، ومن ثم يمارس عليك الترهيب الفكري ويتهمونك بأنك أداة، لكن مقيولة. كل من يرى الناس بعين طبعه، والتابع يرى غير نفسه تابع. حتى في كتاب مقدمة ابن خلدون، وادعي الجميع بقراءته، يتكلم عن صراعات الحكم. وكتاب ابن خلدون موجود قبل لا يصير في دولة اسمها الكويت. هذا يدعونا أن نفكر بأن التاريخ يعيد نفسه، والغبي اللي ما يتعلم من التاريخ فيا نسلك السلك اللي يدمر الأسر، أو يتعظون من التاريخ. وأنا عندي سؤال لأسرة الحكم، سؤال مستحق. هل بتلاقون شعب مثل الشعب الكويتي؟ شعب يحبكم، شعب ما يرضى بأن يحكمه
إلا من هذه الأسرة الكريمة. وأيضا أنا أقولها، وإحنا كشعب ما نلاقي أسرة مثل أسرة حكمنا، ما نلاقي أسرة ولا نبي أسرة غير أسرة الصباح أنهم يكونون حكام لنا، ولكن كل اللي نطلبه أن تطلعون أفضل ما عندكم. رموز المعارضة الحقيقيين قالوا كلمتهم بأسرة الحكم. هذا مؤتمر جدة يشهد، بس نقول لكم اقروا التاريخ، وخافوا رب العالمين بهذا الشعب وبهذه الدولة. كل اللي نطلبه انكم تطلعون افضل الناس منكم. وبهذه المناسبة ندعي رب العالمين بأنه ينور بصيرة أبونا والدنا سمو الأمير باختيار وليا للعهد يخاف الله بشعبه وبالأرض هذه. في مادة بالدستور، مادة رقم 9، ما أدري ليش ما حيتكلم عنها، وهي من أهم مواد الدستور. الأسرة أساس المجتمع. إذا صارت لجنة تعديل الدستور واختاروني أكون بهاللجنة، ودي أغيرها، ودي أكتب الأسرة المنهارة هي أساس المجتمع. لأن اليوم الأسر مضغوطة. لا تلومون الناس لما يطلعون ويطلبون زيادة معاشات طالما ماكو رقابة ولا قادرين يراقبون الأسعار. لا توهمون الناس بتحسين مستوى المعيشة بعدين تسحبون القانون وتخلون الناس تتعلق. وبعض التجار، مو كل تاجر فاسد، لا أبد، في تجار بنوا هالبلد وشركاتها وظفت عيال البلد، لكن بعض التجار اللي رفعوا سلعهم بسبب تصريح حكومي بأن راح نعدل المعيشة ونحسن مستوى الأسر والمواطن الكويتي، وبعدها ينسحب وتبقى الأسعار عالية. هذه الأسرة الكويتية اللي اليوم قاعد تعاني. لذلك كان معظم القوانين اللي كنت شخصيا أقدمها تنصب من صالح الأسرة. علي حط القوانين. قانون شامل لتعديل التعليم يخص الأسر الكويتية. الأسر اليوم قاعد تاخذ قروض عشان تدرس عيالها وتستثمر بعيالها. حماية الرواتب، إنشاء صندوق سيادي للمتقاعدين، منح معاشات استثنائية للعسكريين. هذول كلهم عندهم أسر. وكثير من القانون. خلينا نتكلم عن قانون الإيواء. تبنيت هذا القانون مع مجموعة، انصدمت من ردود أفعال بعض النواب، ووصلت فيهم أن يقولون أنت قاعد تساعد خواتنا وبناتنا أنهم يتركون بيوتهم. أنت ما عشت العيشة اللي هم عاشوها. البعض وليس الكل يتعرض للتعنيف وللضرب، فبدال لا يكون في إيواء تحت أعين الحكومة يبونهم يروحون الشارع. هذا اللي احنا ما نقبل فيه، انهم يروحون الشارع احنا ما نقبل فيه. ولكن يجب ان يكون هناك اماكن تحت اعين الحكومة لهذه الشريحة المظلومة. من هم الأسرة؟ مو هو الأبو اللي يطلع من الصبح لليل يكرف عشان زوجته وعياله وأسرته، اللي ما ينام الليل شايم هم عياله. أنا اليوم دالين عمرها 15 سنة ومن الحين تقول أبي السيارة الفلانية، عايش بهم. إذا هذه الأوضاع شو الواحد يقدر يأمن مستقبله؟ من الأسرة، مو الأم، مو الأم اللي تدرس عيالها وتجابل بيتها وتشيل همومها. أي واحد من الشباب لو تحوشك إنفلونزا والدتك عسى الله يحفظها ايش يصير فيها؟ ما تنام الليل. من الأسرة؟ مو هو الابن اللي أمه وأبوه يستثمرون فيه
ويشتغل ويفتح بيت، ولما يكبر يشيل هم امه وابوه. من الاسره؟ مو هي البنت اختنا؟ وانا ما اقدر اتكلم عن المراه لان هي المجتمع باسره، وبدونها ماكو مجتمع. لكن للاسف ابسط حقوق الاسره ما قاعد تاخذها بالكويت. ابسط حقوق الاسره. ليش؟ بسبب الشياطين اللي موجودين، اللي ما يبون الاسر انها ترتاح، واللي كانوا يحاربون القوانين عشان تلجؤون لهم. شياطين يقتاتون على مصالحكم وحقوقكم. ترى احنا شباب الكويت، واحنا اهل الكويت، هذا جيلنا. اذا احنا ما دخلنا وغيرنا ما حد راح يغيره لنا. اليوم الابناء ايش قاعد يعيشون؟ ما قصروا الاباء والاجداد، حاربوا ورفعوا اسم الكويت وعاشوا النهضه. انا ما راح اجامل، ودي اسال الشباب اللي موجودين، هل شايفين النهضه اليوم؟ احنا قاعد نعيش بالانحدار مال الكويت بسبب انانيه الشياطين اللي موجودين. هذا اللي احنا عايشينه اليوم، وهذا شعورنا اليوم. لذلك احنا شعب نحلم بالماضي، احنا شعب عودنا عيالنا يحلمون ويانا بالماضي لان يسمعوننا. احنا كنا وكنا. احنا شعب ما نحلم مستقبل. والصدفه حتى دعايه تلفزيون الكويت برمضان شفتوها كانت عن الماضي. حلو الواحد يعتز بماضيه ويفتخر ويتعلم، لكن الكارثه اذا عشنا بالماضي واحنا جيل عايشين بالماضي. هذا اللي تبونه؟ هذا اللي تحلمون فيه؟ نقدر نحلم مستقبل؟ ما نقدر. انا ادري ان الكويتي قوي، وهذه ما هي مجامله، وقاعد نشوفهم. الكويتي يدفع من جيبه عشان يمثل الكويت، ولما يرجع يندقر بالاهمال، يندقر بعدم التشجيع. حتى صحفنا وتلفزيوننا ما يعرضون بطولاتهم. انا ادري ان الكويتي قوي والكويتيه قويه، وقاعد يحاربون كل المعوقات، وقاعد يبدعون برا بلدهم، وحتى بالكويت داخل في مبدعين. لكن شو اللي قاعد يواجهونه من الحكومه ومن المجلس غير الخذلان؟ شباب عندهم افكار لتنويع مصادر الدخل، افكار تغير ثقافه مجتمع. بس يمكن احد يسال، انت كنت نائب 4 سنوات شنو سويت لهم؟ وهذا سؤال مستحق. هذا احد القوانين اللي قدمتها، وحددنا بعض الاراضي، وتكون كل ارض تشيل 4 شركات، وبالنص بالزوايا 4 شركات، وبالنص الآلات اللي تحتاجها هذه الشركات، ويصير في جدول زمني لاستخدام هذه الآلات. ونساعد الشركات الصغيرة أنها تكبر، ولما تكبر يمنحونها الدولة أرض خاصة فيها، نساعدهم على الوقوف بريولهم، نساعدهم أنها يحمونها الاقتصاد. واللي ما يمشي يطلع ويدش واحد بداله. حورب هذا القانون، حورب من الشياطين اللي موجودة، لأن ما يبوننا نستغر. منو اللي يبني المجتمع؟ على أكتاف منو ينبني أي مجتمع؟ المهندس والطبيب واللي دارس تسويق واقتصاد وتموين، الطيار، جميع التخصصات ينتمون إلى أي طبقة؟ مو الطبقة الوسطى؟ مو الطبقة الوسطى هي العمود الفقري ما بين الطبقة العليا والطبقة الدنيوية تحت؟ أين الطبقة الوسطى اليوم؟ قاعد تمسح
ما قاعد أجامل ولا قاعد أهول. الطبقة الوسطى اليوم قاعد تمسح. ليش؟ لأن هذه الدولة أصبحت بيئة طاردة للأسف، لكن لأننا نحبها قاعد نقاتل، ولأنكم تحبونها جايين تسمعون مرشحينكم عشان تحددون قناعاتكم، ولو ما تحبونها كان ما حد فيكم يه. هذه الطبقة الوسطى واللي تعاني الطبقة الوسطى. الشياطين اللي عندنا وين كانوا باستجواب النفط؟ الاستجواب قدمته ب 2017 أو 2018، استجواب ملياري. تدرون وين كانوا النواب؟ طبعا قبل الاستجواب كلهم معي. أثناء الاستجواب كل شيء تغير. استجواب ملياري، النفط المصدر الوحيد للبلد، وينهم؟ والله بالله افتحوا لهم التوظيف وشركات في الباطن، وأقسم بالله أنه يقنعوني عشان أمشي بهالدرب. كان سهل أني أسحب الاستجواب وأخلد كرسي بتوظيف القطاع النفطي. كلكم تحلمون تكونوا موظفين القطاع النفطي، صح ولا لا؟ لكن تربيتنا اللي أنتم غرستوها فينا، أنتم اللي غرستوها فينا، وقيمنا ومبادئنا ترفض أن نكون أدوات عندهم. المطار خلص، مطارنا الجديد خلص، شوارعنا تسنعت، هذا استجواب الأشغال. واللي اتهمت أني استجوبت عشان مقاولين، وفجأة صارت عندي شركات بالأشغال، يلا رزقنا. وراح أطلع لكم بلوى بعد شوي عشان تعرفون شلون الشركات كانت عندي. خلص المطار وأنا صرحت أتحداهم يخلص المطار حتى سنة 2026، ويا نواب بعدي، واعلنوا الاستجواب لأحد وزراء الأشغال، حولوا الاستجواب إنه استجواب شخصي. سياييركم ما تكسرت؟ سيد ما بدلت جامات سيارة أحد من عيالك؟ 5 ما انصلخت توايركم؟ يأثر على منو؟ ما يأثر على الأسرة؟ والأسرة المتوسطة تحديداً، هالفلوس من وين؟ هذه ضغوطات الحياة. أما حكومة مو عارفة ايش تسوي، أما متعمد من بعض شياطينها عشان نعيش بهمومنا. أنا ما أبي أشخص الوضع، كلكم عارفينه، لكن قالها الدكتور أحمد الربعي الله يرحمه، وقف بقاعة عبد الله السالم وقال الكل يشتكي، ونهاها بأن الخلل في البيت الكويتي. وقفت أنا بعده في قاعة عبد الله السالم وحددتها زيادة بأن من الأمور اللي سببت الخلل هو بيت الحكم، بعدم وجود ترتيب لبيت الحكم. نعم أنتم أسرة كريمة، الفرق بيننا وبينكم أن رب العالمين عطاكم شرف إدارة هذه الأرض، شرف إدارة الكويت. لكن شو اللي قاعد يصير؟ ندش احنا بخلافاتكم؟ هذا اللي انتم تبونه؟ شنو تحتاج الكويت اليوم؟ الكويت تحتاج شيء واحد، شعب الكويتي شعب نظيف، شعب الكويتي شعب واعي، شعب الكويتي الأسر اتعبوا على أبنائهم رغم الظروف عشان يعلمون عيالهم. احنا نحتاج استقرار، نحتاج استقرار سياسي، هذا اللي تحتاجه الكويت. والمجلس السابق استطاع أن ينجح بشيء ما، أنه يصل لمرحلة الاستقرار. هذه كلمة حق لازم نقولها. وصارت في خارطة تشريعية، بغض النظر نتفق مع الخارطة التشريعية ولا لا، مع القوانين اللي داخل، لكن هذه المنهجية السليمة. ليش؟ لأن كان هناك لاعب سياسي قوي، كان بالحكومة لاعب سياسي قوي يعرف شلون يتعامل مع النواب. لذلك حددوا القوانين وسووها بجدول زمني. لكن أيضا كلمة حق لازم نقولها، غلطوا وغلطة لا تغتفر، غلطوا وغلطة لا تغتفر.
وهو إقناع سمو الأمير الله يرحمه الشيخ نواف بالعفو عن خلية العبدلي وأسود الجزيرة. وهذه كانت غلطة الحكومة. ولا نائب تكلم. ليش؟ يقول لك مرسوم أميري. صحيح، صوت الواحد شلون ما يب مرسوم أميري؟ ما نزلنا بالشارع؟ ما تحكينا؟ ولا شيء اللي تبونه تكلمون، واللي ما تبونه تسكتون. أما مسطرتها تكون متساوية على الجميع ولا نقعد ببيوتنا. أنا ما راح أبيع وهم عليكم، ولا راح أبيع وهم بالأفكار اللي تخدم الأسر الكويتية، لكن هناك من الأفكار وتم تقديمها ما أبيع وهم تمشي دور التوظيف. أفكار إبداعية من شباب الكويت. ترى أغلب القوانين اللي قدمتها من الشباب. النائب ما هو سوبرمان ولا يفقه بكل شيء، واللي يقول غير هالحكي كذاب. لكن عندنا في كل اختصاص هناك عقول تعمل لصالح الوطن. هناك قوانين تنوع مصادر الدخل، وهناك قوانين تغير الاقتصاد، وهناك قوانين تنمي الرياضة والصحة والتعليم وغيرها. بقول لكم قصة كانت حلم من شاب كويتي، واتوقع انه موجود. اخوي عبد العزيز الجدعان دق علي وانا نائب، ابي اقابلك، حياك الله. اعطاني فكرة والله طقيت على راسي. خطة وفكرة أرقى من أغلب الوزراء اللي موجودين. أنا ما راح أتكلم بالتفاصيل، أتمنى تشوفونها بمقابلتي مع عبد الرحمن الإبداع، تكلمت عنها. وهو قانون اسمه دواكم لتوطين الصناعات الدوائية والطبية وتنويع مصادر الدخل. بس بقول لكم الحلم وين وصل. الحلم يبقى حلم إذا ما ترجمناه بخطة وجدول زمني. الحلم يبقى حلم إذا ما كانت في رغبة صادقة أن نحققه. 2020 رب العالمين ما كتب لي نصيب. يو نواب مخلصين عكس الشياطين اللي موجودين وتبنوا الفكرة. مو مهم من يطرح الفكرة، المهم أن نجني ثمارها. وعملوا بإخلاص على هذا القانون. نحل المجلس، أتى مجلس آخر وكمل على القانون، ونحل المجلس ويا المجلس الأخير خلصوه باللجنة الصحية، وأصبحت موجودة بالخطة الحكومية، واليوم ذاهب للتصويت. لكن نحل المجلس. أصبح إحنا ما نبيع أحلام على الناس، هذا قانون موجود. أول من تكلم عن المطور العقاري وكتبه عمر الطبطبائي مشروع الدرة الإسكاني، سويت له برزنتيشن كامل في المجلس. هناك أكثر من 200,000 أرض مخصصة للإسكان، وعدد الطلبات تقريبا 153. الأراضي أكثر، لكن في قلة دبرة في إدارة الأموال، ومو قادرين ينجزون الحكومة. فطرحنا فكرة المطور العقاري. شاش البعض أنت شلون بتفيد التجار؟ يا جماعة هذا مفهوم خاطئ. مو كل تاجر فاسد، ولكن أنا ما راح أفيد التجار، أنا بفيد أهل الكويت. شلون؟ مطور عقاري عالمي ومطور عقاري محلي، شركة مدرجة بالبورصة عشان أهل الكويت يستفيدون من الأسهم اللي موجودة. هذه الأفكار اللي تفيد فيها أهل الكويت. والمطور العقاري الدقيقة عنده تساوي فلوس، فراح ينجز لك. ونجحوا فيها قطر والرياض، وروحوا شوفوا بيوتهم. فضل من الله بأيادي بعض النواب المخلصين تم التصويت على هذا القانون مداولتين، وباقي اللائحة الداخلية. هذه الأفكار اللي تغير البلد، مو الصراعات اللي قاعد تصير. وعندي كلام يقرقع بقلبي، لكن هذا الكلام مو لكم، هذا الكلام لوالدنا وقائدنا سمو الأمير شيخ مشعل الصباح، عسى ربي يحفظه ويطول بعمره. لكن ولدك ويخاطبك ويقول لك تبي تعرف مشاعر الشباب الكويتي اليوم؟
تبي تعرف المشاعر الصادقة للشباب الكويتي اليوم؟ منو اللي علمنا؟ من اللي استثمر فينا؟ مو الدولة؟ ليش قاعد تستثمرون فينا وتعلمونا ونطلع بعثات ونرجع واخر شيء الطموح معدوم؟ يا طويل العمر، شباب الكويتي قاعد ينزف طموحه بسبب إدارات حكومتك وبعض الحكومات السابقة، وقاعد نشوفك قاعد تحاول، واحنا سيوف بيدك واحنا معاك، لكن لازم تسمع الصوت الصادق. ترى لما نرجع لشهاداتنا والشباب لما يتخرجون، والله الشعور كنا معطينا شبل، يقول لك احفر وقط خبرتك وشهادتك وادفنها ودور لك واسطة، روح حق الشياطين خلي يوظفونك. هل تقبلها على أبنائك يا سمو الأمير؟ هل هذا اللي تبيه؟ وأيضا نقطة أخرى، في هذه الإدارة وبطريقة هذه الإدارة قاعد تربون جيل جديد ناقم، وسيأتي اليوم اللي راح يطالبون فيه بتغيير المشهد، وهذا التاريخ يقول. ولا تقولون ما تصير، قلتوا ما يصير سنة 90، مو معقولة صدام يدخل، ودخل علينا صدام 3 ساعات. صار ولا ما صار؟ في أحد المجالس السابقة قام رحمة الله عليه العم زيد الخالد وقال خطاب عظيم ووجهه للشيخ سعد رحمة الله عليه، قال له أخشى أن يأتي اليوم أن الكويتي ينام ويقوم ما عنده جنسية. قالوا لا ما يصير، صارت. فيايك جيل ناقم، وما تلومه يا سمو الأمير، لما يقعد 4-5 سنوات ما يلاقي وظيفة والأفكار كلها موجودة، وقدرنا كنواب سابقين، وإذا إن شاء الله وفقنا صار عندنا قدر أن نعطي الحلول. النائب ما هو إلا مشرع ومراقب، والحلول تأتي من الجهة التنفيذية. الوزراء اللي قاعد تختارونهم ما قاعد يحطون حلول، مو الكل البعض أو الغالبية، وبعضهم ترى شياطين اللي تكلمنا عنهم. هذا الشعور، وندري انك ما ترضى ولا ترضى على عيالك. صار حلمنا ان نبني بلدنا، مع هذا المفروض يكون شيء طبيعي. صار الحلم ان نمشي وسياييرنا ما تتكسر. صار حلم ان يكون عندنا منتخب. هذه احلام الكويتيين اليوم. صار الحلم ان اعيش لاخر الشهر ان عندي ميزانيه اشتري ماكله. مو هذا اللي احنا قاعد نعيش فيه. يمكن الواحد يستحي يقول لا، بس هذا الواقع. ليش؟ من هالشياطين. شلون تبي تطور البلد؟ وشلون تبي توظف عيالك؟ مو يجب ان يكون هناك اقتصاد حقيقي وقطاع خاص حقيقي، وتفتحون حق ابنائكم للعمل؟ 93% من الشعب الكويتي موظفين بالحكومة، 7% فقط في القطاع الخاص. هذا شنو يعطيك؟ شعار هده خله يتحدى، هده خله يتحدى، وبعدين ماكو أمن وظيفي. عدد موظفين الباب الخامس 16,000 شخص من 2001. في خلل. طبعا يقولون بأن احنا شركاء في هذه البلد، بس من الواضح بأن احنا شركاء مو وقت الرخاء، احنا فقط شركاء وقت الشدايد. لا تلومون الناس لما تطلب زيادات. الشعب مضغوط، والدولة دولة ريعية، تصنيفنا رنتير ستيت، واحنا دولة استهلاكية، غيرنا احنا ريعية. لذلك احد المشاريع اللي باذن واحد احد راح نتبناها اذا الله وفقنا هو الصندوق التنموي للجيل الحالي. احنا دائما نسمع عن الاجيال القادمة. من هم الاجيال القادمة؟
الأجيال القادمة هم الشعب الكويتي ما بعد النفط. طيب ماذا عن الجيل الحالي؟ إحنا ماذا عن الجيل الحالي؟ جزاهم الله ألف خير، وإحنا ما ننكر النعمة كشعب كويتي، يوفروا لنا بيوت، لكن يتزوج، يقدم على بيت، يصير أب، ينطر البيت، يوصل يصير يد، يعطونه ورقة إن هذا أرضك، بس ما يقدر يبني. ليش؟ لأن ماكو بنية تحتية. جزاهم الله ألف خير الحكومة، والله إحنا شعب نقدر النعمة، والله ما أجام إن إحنا أفضل من غيرنا، ولكن الشخص الله لا يقول إذا احتاج MRI ينطر 3 أشهر. يعني إذا شاكين فيه الله يكافيكم الشر إنه في سرطان ينطر 3 أشهر عشان ياخذ الموعد لين ينتشر بجسمه. عمر ايش سويت؟ لا، قدمنا وحاربنا على هذه المواضيع. لكن الشياطين اللي برا اللي ما يخافون الله ما يبون لي هالقوانين تطلع، عشان البعض منهم مو الكل اللي عنده عيادات يروح لهم. طيب ماذا عن الجيل الحالي؟ نحن شركاء بشنو؟ نعم عندنا مجلس أمة فضل من الله، الآباء والأجداد حطوا لنا، خلونا نراقب من يدير هذه البلد ونشاركه بالإدارة. لكن ماذا عن الجيل الحالي؟ هذا الصندوق التنموي للجيل الحالي، كان عندنا هدف ونظرة وإحنا نواب، قدمنا صندوق الشيخ صباح الأحمد للأجيال الحالية، وتغيرت الفكرة شوية. هيكلة الصندوق: يضع رأس مال الصندوق من الحكومة، عينية وكاش. العينية خلال الأراضي، أغلب إيراداتنا من النفط فقط، وهذا غلط. وهذه الدول اللي اعتمدت على مصدر واحد في الزمانات وينهم اليوم؟ أنا كنت مهندس بالنفط، وأحب أقول لكم نفطنا ما راح يخلص بإذن واحد أحد، وأنا هذا مو خوفي، أنا خاف تطلع تكنولوجيا جديدة تخلي نفطنا رمل، هذا الخوف. عندنا نمو كبير متوقع لحجم طالبي الوظائف وكلهم شباب. لازم نعالج التشوهات الاقتصادية اللي عندنا، لازم نعالج هذه التشوهات، واليوم نقدر. عندنا هاجس لضمان الاستدامة وتوفير الاستقرار للأسر الكويتية. هذا الصندوق يساعد في عملية تحول الاقتصادي من خلال الاستثمارات في مشاريع البنى التحتية، تعليم، رعاية صحية، ترفيه وطاقة، إلى جانب استخدامه كأداة مساعدة للمواطن الكويتي والأسر الكويتية. شلون؟ أرباحها جزء منها يروح للدولة، والجزء الآخر يوزع على المواطن الكويتي للجيل الحالي. يعني تخيل كل سنة أنت تدري بتيلك 3000 دينار 2000 دينار من استثمارات. يدار هذا الصندوق من قبل فريق حكومي، ويقدرون يجلبون أهل اختصاص من القطاع الخاص. يدير هذا الصندوق وأرباحه لنا إحنا، هكذا نكون شركاء. إحنا مو شركاء بس وقت المصايب، حتى بالربح لازم نكون شركاء وتريح الأسر الكويتية. هذا اللي يفترض يصير الحين. أنا بسأل أي واحد: زياد تعرف تجمع؟ ما تعرف؟ تقدر تجمع؟ ضغوط الحياة ما تخلي لا أحد يجمع. شوق تعرفين تسوين جراحة؟ في أحد يعرف يسوق طيارة؟ رب العالمين ما خلقنا كلنا نفس الشيء، لذلك طلعت المجتمعات باختلافاتها، وهناك ناس مختصين بالاستثمارات، مو الكل يعرف يستثمر. هذا الصندوق راح يساعد أهل الكويت، هذا الصندوق بيساعد الأجيال الحالية. هذه الأفكار اللي يجب أن نأتي فيها. وصندوق الأجيال القادمة طلع من الكويت وقلدونا دول أوروبية. نعم طبعا
نسبقهم بإذن واحد أحد. الرد نتمنى لهم الخير، والخير إن شاء الله ينا. وراح الرد دام الناس موجودة راح الرد بإذن واحد أحد. تخيل أنت تدري كل كوارتر ولا كل سنة تجيك أرباح راح تساعدنا كلنا، وهذه ما هي منه، والأفكار أكثر. السلايد اللي بعده علي، هذه مجالات الاستثمار اللي تحكينا فيها. اللي بعده علي، التنمية الصحية والعلمية. أنا الحين ما راح أشرحها لأن ما راح أخذ من وقتكم، بس أدعوكم، عندي مقابلة جاية راح أشرحها بالتفصيل. هذه الاستثمارات اللي اليوم نحتاجها. أنا أستغرب أني أسمع أن إذا تبي تصلح الكويت تدخل من منظور سياسي، وقد يكون هذا كلام سليم، لكن احنا شعب نتكيف. تذكرون الأربع أصوات؟ أنا نازل الشارع بالإرادة وأبي 4 أصوات. شنو طلع؟ طلع مصطلح نواب القلص، بعدين صار الصوت الواحد، راح يقضي على شراء الأصوات، زادت شراء الأصوات. راح يقضي على الفرعيات، زادت الفرعيات. نحن شعب يتكيف. وجهة نظري الإصلاح الحقيقي يبدأ بالإصلاح التعليمي. هذا هو الإصلاح. وهذه الدول اللي نجحت، سنغافورة، كوريا، ماليزيا، واليوم كلهم دول مهيبة ومخيفة بالاقتصاد. الإصلاح يبدأ بالتعليم. الفساد حاربه بطريقتين، أما قانون صارم يطبق أو تحاربه بالثقافة، والثقافة تأتي من التعليم. ثقافة مجتمعنا اختلفت. ما تلاحظون هالشيء؟ بس السؤال، ليش تم تدمير التعليم بالكويت؟ ما سألتوا نفسكم؟ مو شهادات المزورة، لأن في شياطين ما يبون الشعب يكون متعلم ويلتفت على فسادهم، لأن في شياطين يبون يخلونك تعيشين مهمومة عشان ما تلتفتين عليهم، لأن في شياطين ما يبون يطلع جيل مثقف يحاربهم بالعلم، ما يبون يعرفونهم، ما يبون يعرفون ما هي حقوقهم وواجباتهم، يبون يتحكمون فيهم. هذا مو كلامي، هذا من تقرير من هنا نبحر، برنامج ذكر برنامج العمل الحكومة الصادر في أبريل 2021 بأن الفجوة التعليمية بلغت 5 أعوام، وأن خريج الثانوية العامة في الكويت يعادل الصف السابع بدول أخرى. أكثر من هالمهزلة شنو نبي بعد؟ تدرون شنو نتائج الطلاب باختبارات اللي برا بالرياضيات والعلوم؟ سنة 95 و2006 2011 2015 و2019 تدرون الكويت أي مركز تطلع؟ مركز واحد محافظين عليه، الحمد لله محافظين. المركز الأخير. في أحد تحرك؟ محافظين على المركز الأخير. هذه حكومات تستغيل، حكومات تستغيل. شنو أهداف التعليم بالكويت؟ أنا حتى وزير التربية يجاوبني، حتى رئيس مجلس الوزراء يجاوبني. شنو أهداف التعليم بالكويت؟ مع أن احنا اللي أسسنا أول مدرسة نظامية، أول مدرسة نظامية المباركية عام 1911، ومن ثم يد قطر ب 1954 أسست أول مدرسة نظامية عندهم. بس تدرون شنو الفرق؟ الفرق أن قطر اليوم الأولى عربيا بالتعليم والتاسع عالميا، والكويت وينها؟ في ذيل الغائمة في التعليم. شلون تبون نغير مصادر الدخل وننوع الاقتصاد؟ شلون تبون ننجز؟
إذا هذا تعليمنا. هذا هو المدخل الحقيقي للإصلاح. التعليم هو المدخل الأول للإصلاح. شنو نبي من مؤسساتنا التعليمية؟ شنو شكل الإنسان الكويتي لما يدخل من أولى روضة لين يتخرج؟ وشنو الحلول؟ والحلول موجودة. مشروع وطني حكومي من أهل اختصاص، ويبوا لنا من برا ناس احنا سابقينها بالتعليم نيجي نتعلم منهم. ربط سوق العمل مخرجات التعليم. اليوم تخصصات تغيرت بالعالم. اليوم عندنا سايبر سيكوريتي والحمد لله قاموا يدزون الكويت. إدارة مستشفيات، الابليكيشنز. العالم تغير وسريع واحنا للحين في ضمام مرحوم. ويجب ان نحدد احنا شبي من تعليمنا. شو اللي نبيه؟ والتقييم، وتقييم كل مدرسة على حدة، وهناك نماذج عديدة. هذه المراقبة والمحاسبة الحقيقية. ناهيك عن المناهج وآليات التدريس. تدرون الكويت شنو قاعد تسوي بالتعليم؟ قاعد تضمن لك كرسي وتضمن لك شهادة، وآخر شيء شنو؟ تضمن لك وظيفة. قتل الطموح. قتل الطموح. والوظيفة متى؟ بعد 5-6 سنين. تدرون الاتحاد السوفيتي شلون طاح؟ دوكيومنتريز موجودة تقدرون تشوفونهم. تدرون جواسيس الأمريكية يسووا بالاتحاد السوفيتي؟ فككوا الأسر، دمروا التعليم على أساس اللي يوصل ما يكون كفء، فما يأتي الرجل المناسب في المكان المناسب. انهارت دولة تعتبر من أقوى دول العالم آنذاك. سوى بوتين يوميه، سوى العكس، ركز على التعليم واهتم بالأسر ورجع روسيا على خريطة العالم وردت قوتها. التعليم يعتبر من أقوى الأسلحة الناعمة لأي مجتمع. لكن بهالزمن إذا جت الرغبة عشان أعدل من تعليمنا يطلعوا لك الشياطين ويولك في المجلس. ليش تقدم قوانين التعليم؟ ترى ما فيها أصوات. الحياة مو كلها أصوات. نبني هالبلد. خلك ويانا ننجحك. لكن والله بالله عمره ما راح أدوس على القيم اللي انزرعت فيني واعطي ظهري حق هالناس عشان احط ايدي بيد ناس عشان يوصلون الانتخابات. احنا هني منو؟ احنا مو سفراء؟ كلنا سفراء تربية اهالينا. مو احنا سفراء تربيتهم؟ بس اللي يقبل على هلا انه يدش في هذا الخط راح يقبل على بلده. بنحاربهم لكن مو بأساليبهم الرخيصة. بنحاربهم بالحفاظ على قيمنا وثوابتنا وبترابط الأسر مع بعض. هالشياطين همهم تفريق الشعب. وينك عمر ما تكلمت عن هالمواضيع طول هالسنين؟ وينك كنت غايب؟ لا أنا رحت أدرس وجبت لي سلاح بالتعليم، سلاح جديد راح استخدمه إذا الله وفقنا. وما طلعت في مقابلات عشان أتكلم، لكن يا الوقت المناسب إني أتكلم. وطلعت في أحد المقابلات وتكلمت عن أمور صارت، واليوم تكلمت عن أمور صارت، وراح تجيلي مقابلة ثالثة راح أتكلم على أمور أكبر صارت. أي واحد يأتي بقانون يزعزع هيمنتهم تقوم قيامتهم ويحاربونه. أي نائب شريف أو إنسان شريف يقدم اقتراحات يحاربونه ويتبلون عليه ويهجرونه من بلده. هذول الشياطين اللي نتكلم عنهم. نعم قد تكون السلطة مو مقتنعة بالديمقراطية وتطويرها، لكن هذا واجبنا كشعب أن نناضل بالطرق السلمية، أن نطور ديمقراطيتنا ونطور حياتنا. هذا واجبنا كشعب. أجدادنا دفعوا الثمن وفي ناس ماتت عشان ننعم بهالحياة، وفي ناس تم محاولة اغتيالهم وهذا التاريخ يشهد، لأن تكلموا عن هالشياطين.
نية الحين احنا ونعطي حق تضحياتهم وظهورنا؟ لا والله ما نقبله، ولا اتوقع انتم تقبلونه. احنا اللي لازم نساهم وندش ونغير ونوصل المصلحين عشان تسوي هالافكار بعيد عن صراعاتهم. وهو ترى بيدكم اليوم، بيدكم كلكم. اهل الصراعات موجودين، والناس اللي تبحث عن استقرار موجودين. انتوا اللي تصوتون، مو احد ثاني. في شياطين بالاعلام، شوفوا وين وصلونا. اي خبر فيه خدش اخلاقي يصير ترند، صح ولا لا؟ اي فضيحه تصير ترند. تدرون ليش؟ لان الشعب لما ينطر اجتماع مجلس الوزراء يفترض يلهى بافكار تفيد البلد، لكن شنو الواقع اللي نعيشه؟ الشعب كله ينطر اسماء مستعاره بالسوشيال ميديا، سناب وغيره، عشان يعرف ايش قاعد يصير باجتماعات مجلس الوزراء. تدرون شو المضحك؟ ان حتى النواب ينطرون الاسماء المستعاره عشان يعرفون الاخبار. الكارثه ان بعض الوزراء ينطرون الاخبار وكأنهم ما كانوا موجودين بالاجتماع، وما نشوف الا وزير الداخليه، وكنا عايشين في حرب اهليه. وين الترفيه؟ وين التعليم؟ وين الاقتصاد؟ وين المشاريع؟ هذا مجلس وزراء؟ هذا الاجتماع اللي يبونه اهل الكويت؟ ثقافتنا تغيرت وصرنا نلحق هالناس وننطر فلان بالسوشيال ميديا ايش قال. هذا اللي احنا نبيه؟ عرفتوا ليش نحلم بالماضي؟ ترى مو الشهادات ولا الخبرة اللي تبني بلد، الرغبة الصادقة هي اللي تبني البلد، ومن ثم تأتي الأمور الأخرى. والرغبة الصادقة يجب أن تكون عند أمير الدولة، لأنه هو الرأس وهو أبونا كلنا. هني تبتدي الرغبة، وتترجم رغبته من خلال رئيس مجلس الوزراء على وزرائه. بس ما يختار وزير يقول له تعال عندك أسبوعين عطني خطتك. يمشي وزير، يأتي وزير آخر ينسف اللي سوى الوزير اللي قبله ويحطه هو خطته. الخطة تأتي من فوق، واللي يمشي ويجي واحد ثاني يكمل مكانه. هذا اللي قاعد يأخرنا اليوم. أبجديات الإدارة موجودة، مع أن اليوم سمو رئيس مجلس الوزراء خريج هارفارد، يفترض عارف هذه الأمور. في شغلة بطلعها، والحمد لله أنكم نطرتوا للحين عشان تشوفونها. شغلة غريبة، كنت قاعد أفتر دواوين، يالي اتصال. هالكلام ب 2019 أو عفوا 2000 يمكن 2020. كلمني شخص ما أعرفه، أنا أرد على الاتصالات. مرحبا، مرحبتين، معك أبو فلان؟ يا هلا، منو أبو فلان؟ فلان الفلاني. والله ونعم ما أعرفه، أبي أقابلك. باكر أعطيك موعد؟ لا أبي أقابلك الحين. كانت 11:30 12 إلا بالليل. صراحة خفت، قلت له موضوع حياة ولا موت؟ قال لي لا شيء يخصك. كان أخاف زيادة، 11:30 يبي يشوفني. دقيت على صديق عزيز علي جدا، طول بعرض وهي يخرع، بس هو أطيب قلب كاهو، اسمه زياد الغريب. شوف ايش طوله ما شاء الله. قلت له زياد 1 2 3. قال أنا البودي جارد. قلت أنت البودي جارد. وصل، دزيت اللوكيشن حق هذا الشخص. والله العظيم سالفة حقيقية. دخل الشخص بيده ظرف، على طول بقلبي قلت قص علي، ضار يبي معاملة، يستاهل بس مو بهالوقت يعني. قال لي تعرف فلانة؟ قلت له ما أذكر الاسم. قال لي فلان؟ قلت له أذكره، وفلانة أمه. شلونها أمنا؟ تقول بخير ونعمة. فلان خاله، كان طالب شغلة وفضل من الله قدرنا نسهل أمورهم. قال لي أنا عايش في تأنيب ضمير. والله بالله هذا لما الإنسان تكون نيته صادقة. قال أنا عايش في تأنيب ضمير، وبعطيك هدية وسوي فيها اللي تبي. بالوقت اللي الكل سد بابه علينا يناك أنت، وإحنا لا بدائرتك ولا شيء. أنا فلان بتويتر. صدمت. أول شيء فكرت إني أذبحه، لأن هذا الشخص ما طقني أنا. هذا الشخص
طق بنتكم واختكم ام دالين، وصلوا لشرفي وعرضي، ولا اتوقع واحد فيكم يقبلها. علي شغل الله يخليك. تذكروني انا املك شركات؟ تذكرون ان انا قايل خالتي ام احمد؟ تذكرون هالخرابيط والاشاعات اللي يطلعونها؟ هذا الجروب من 2019 اسم الجروب البابطين والطبطباي، بعد مو الطبطباي، ناس ما تعرف تكتب تبي تبني بلد. هذه الاشاعات اللي كانت تطلع علينا من 2020 و2019، وللاسف ان البعض كان يصدق. شباب الحلم من اليوم ممتازه على الطبطباي اللي هو انا. لازم نستمر يومين. بدع نبي نربط اسماء عوائل زياده فيه عشان نوخر العوائل منا بالانتخابات الجايه. نبي عوائل حضر نطقهم مع بعض، خاصه من ربعه، ونبي نسوه ومن ربعه ومن مفاتيحه، والله لاقلبها عليه ودمره. اقسم بالله العظيم لا انت ولا 10 منك يجوزون شعره من راسي، ولو انك ريال تطلع بوجهي على اساس اعرف شلون ادوسك. هذه ما هي تصرفات ريايل، هذه ما هي تصرفات ريايل. هذول الشياطين. وسائل الاعلام تغيرت، واحدها الواتساب، وهذه الاشاعات اللي كانت تطلع علينا. الصوره موجوده، نبي صور يا عيال علي وعلى اهلي. الصور موجوده، شنو تبون نركب عليها؟ نقدر بس قبل الانتخابات تكتيك عشان ما يقدر يرد علينا. انا عمم ذولا. هذه شركات عمر الطبطباي اللي استفادت. والله ما عندي شركات. هذه الشركات اللي قالوا للنفط والاشغال. جروب قاعد يطلعه، ناس مرتزقه، شركات ما اعرفها، وهني اسماء ناس انا ما اسحهم. مفاتيح انتخابيه هذا منزينه بتويتر لعمر الطبطباي مستفيدين من الصندوق الوطني. كله كلام فاضي، وربطوا عوائل معاي. هذا اللي كان البعض يصدقه. عندكم احد ببريطانيا سمعت ان عمر موجود، وفعلا حزت اناب بس رحت مع والدتي علاج او فحص. يبون صور علينا هناك على اساس يركبون عليها. والله ما راح تلاقون شيء. انا اعطيكم صور اذا تبون. البابطين بتركيا والمقصود عبد الوهاب. قريب الاهبل هذا اسم واحد من ربعهم، حتى ربعهم ما سلموا منهم. ما تكلم للحين عن الشركات وما يشوف الا عمر. هذا واحد كان يعني ما عنده الا انا. ليش؟ لاني معور شياطينهم. ليش؟ لان لجنه حمايه الاموال العامه حولنا 36 ملف النيابه، 7 منهم اليوم بالسجن، بس الاعلام كان ضدنا ما يطلع شغلنا. عرفتوا ليش هالاشكال تكتب؟ لانهم مرتزقه. هذا في واحد محترم ما انصح نجيب طاري اهله، اندمره هو بس مو اهله. موضوع زوجته ما حد تفاعل. مو شغلك يقول له سوي اللي اقول لك عليه وبس. الحضر اكلوا كل شيء، وهذا زمننا استفيد كثر ما تقدر. الحضر والبدو والشيعه والسنه وهم اهل الكويت يا واطي، وهم اللي وقفوا بالغزو يا واطي. لما السلفي كان يخش الشيعي بالغزو والشيعي يخش السلفي، هذول اهل الكويت. اللي بعده خلي يشوفون. عندي فوق 48 سلايد ما راح اعرضها كلها، لا تخافون. الشيخ كلمني مستانس واجد ويبي نزيد الضرب على عمر، ووعدني بهديه لنا كلنا. كذي عيالكم ينطقون. تاكدنا من الصندوق. الرجال عمره ما قدم عليه. هذه براتي، هم يا ابو براتي. المعروف عنه انه ما يرد على الاشاعات ولا يرفع قضيه، ولو رفع تجي براس واحد من ربعهم، والكلمه هذه عن واحد من ربعهم، حتى ربعهم خونوا فيهم.
حنا من بعيد لبعيد رتويتات. يقول الشعب غشيم وانا اخوك. لا والله، لا والله، هذا الشعب اللي بنى هالبلد مو غشيم. هذا الشعب اللي صد سنة 90 مو غشيم. انتو اشكالك الغشم. ولو انك ريال تعال لي هني، هذا مغري وبين ناسي وعزوتي، صدقني ما راح احتاج احد هني، راسي من راسك. طبعا دكتور وليد دائما طالع لنا ويشرفنا. تخيل شلون ممكن نستغلها ونشكك باصله. وصلوا لهالمرحله من الافلاس، صعبه نشكك باصله، ندوسه هو واهله. تكفى تعال خلينا نشوف شلون. تكفى شوف من يدوس، خلينا نشوف من يدوس الثاني. ما راح اعور راسكم، عندي 48 سلايد واللي بيشوفها حياه الله اوريه اياه. كذي عيالكم كانوا ينطقون. هذه الاشاعات اللي كانت تطلع علينا والبعض كان يصدق. مثل ما طشرت شياطينكم يوم من الايام، اقسم بالله اذا وصلنا راح ندوسهم دوس. اليوم عندنا موضوع، وهذا آخر موضوع، وهو موضوع الهوية الوطنية. هذا الموضوع المهم اللي اليوم الكل يتكلم عنه. الهوية الوطنية من يوم أنا كنت نائب اجتمعت مع صاحب السمو وكان في شهود، وقدمنا حل كامل بدون إعلام، لأن هذه المواضيع ما تنحل بالإعلام. قدمنا حل كامل، منا في شيء اسمه البلو كارد. ما راح اضيع وقتكم بس راح اتكلم فيه بمقابلتي القادمه. شنو البلو كارد هذا؟ وشلون ممكن نحل المشاكل اللي موجوده؟ لكن الغريب اليوم ان في ناس عادي عندنا يكون عندنا مزورين. اهل الكويت من شمالهم لجنوبهم ومن الشرق للغرب، ما حد يرضى انه يكون في مزور بيننا. ما حد يرضى ان في ناس قاعد تاكل حقوق ناس بالتزوير. لذلك هذا موضوع مهم، مهم جدا ان نحارب المزورين. لكن في شيء ناسين الجماعه، هل المزور زور بروحه ولا في واحد ساعده؟ وينه؟ ليش ما تتكلمون عنه؟ ليش ما تطلعونه؟ ما طلعونه؟ ليش خليتوا الشعب الكويتي يتراشق بالاعلام؟ احنا لازم نتوحد، ما نتفرق. هل هذا اللي هم يبونه؟ هل هذا هو الحل؟ هل بهذه الطريقة؟ لا، هناك سبل وطرق، ولن نقبل بأي مزور، ويجب المحاسبة، ويجب أيضا بسط سلطة القضاء في هذا الموضوع. يا جماعة الكويت والله جميلة بناسها، والكويت جميلة بس شوارعها قاعد تبكي، والكويت جميلة بس مطارها قاعد يئن، الكويت جميلة بس اقتصادها متدهور ومتشوه، تعليمها منشل، لكن ما زالت جميلة. وكلنا في قطعة، لا والله مو القطعة، القلب كله على شكل الكويت كلكم. فاليوم قرار بيدكم انتم، بيدكم. اما نحارب الشياطين اللي موجودين ويخربون كل هالقوانين، ولا ندوسهم. وانا ادري معدل الكويتي شنو يبي يدوسهم. غلطان ولا صح؟ قبل كنا نفتخر ان احنا كويتيين ولا زلنا، لان في قيم انزرعت فينا، في ثقافه انزرعت فينا. قوتنا باختلافاتنا، قوتنا بتلاحمنا، ولا نخليهم يدشون بيننا ويفرقون. وانا بقول اخر كلمه، واقول حق الشياطين واتباع الشياطين اللي حطيتها لكم، اقول لكم احنا مسمين برب العالمين، بسم الله، وياييركم
بإذن واحد أحد جايينكم. الله يعطيكم ألف عافية على حضوركم اليوم، ومشكورين وما قصرتوا. وعمر اللي تعرفونه ب 2016 هو عمر، وطلعت لكم يسووا بعمر. الله يعطيكم ألف عافية.